بتصدقوا لو قلت لكم انه هدول الفطاير طلعوا اشي فوق الخيال بالعجين السائلة وبالمقلاة. ما بياخدوا معاكم لا وقت ولا مجهود، انتوا بس شوفوا لي هالمنظر، ريحتهم يا ويلي شو بشهوا القلب. اطيب في شي فيهم، خفيفين وسريعين وما بياخدوا معاكم وقت ومجهود، وشو ما عندك من خضار دبي. يلا ننزل على التعليقات كالعادة، نصلي على الرسول، أكسب أجر أنا وإنتو. أيضا تحطوا لي لايك لهذا الفيديو. صبايا دعمكم الوحيد لإلي هو بالضغط على اللايك، فأوعوا تبخلوا علي باللايك، بكون كتير ممنونة لإلكم. وكمان لحتى جديد الصفحة دايما يوصلكم أول بأول. ونقول بسم الله ونبدأ. كيف ما عم بتشوفوا معي عندي هون كوب من الحليب الدافي، بضيف له معلقة كبيرة مليانة من الخميرة ما يعادل 16 جرام، وبضيف معلقة صغيرة مليانة من السكر. بدمج كل هاي المكونات مع بعض وبسيب الخميرة لتتفاعل معنا. عندي هون بيضتين، وما تكتروا عن بيضتين كتير كفاية. بضيف ملح وفلفل أسود وبضمج البيض لا بس ينخفق معي كتير منيح. بعد هيك على طول رح أضيف كوب من المي بدرجة حرارة الغرفة، يعني لا باردة ولا سخنة. رح أنزل بكمية الحليب بعد ما تفاعلت عندي الخميرة، فدايما الخميرة خلوها على جنب تتفاعل، بعدين ضيفوها على المكونات الجافة. رح أضيف هون في البداية كوب من الطحين لحد كوبين، كيف ما عم بتشوفوا ما بزود الكمية أكتر من هيك، وبخفق بضلني زود طحين لحد ما أوصل لقوام عجين يكون عندي سائل. الوصفة هاي ما إلها مقادير ثابت ولا إلها قانون ثابت، تمام؟ ضفت أنا هون كمان كوب من الطحين، بضيف ملح وبضيف بيكنج باودر، بدمج كل هاي المكونات مع بعض. وهون أنا اكتفيت كوب المي مع كوب الحليب الدافي ل3 أكواب من الطحين كافي. ممكن ياخد معك لحد كمان نص كوب من الطحين حسب نوع الطحين. راح أضيف معلقتين 3 من الزيت النباتي، تمام؟ وبدمج كل هاي المكونات مع بعض، وبعد هيك بغطيه وبترك الخميرة اللي تختمر معنا. ممكن تاخد معك من ساعة نص ساعة، يعني حسب الجو عندكم، تمام؟ بسيبها على جنب. أول ما بتختمر معي بهذا الشكل على طول ببلش استخدم فيها. كيف ما شفتوا احنا حطينا لها خميره وحطينا لها بيكنج باودر، وخلاص بعد هاي المرحله لازم تستخدموها على طول. عندي هون الخضار اللي انا استخدمتها، حطيت فلفله خضراء، حطيت فلفله حمراء، حطيت جزر مبشوره بعد ما قشرتها طبعا، حطيت كوب من جبنه الموزاريلا او الاشقوان الشيدر اللي موجود عندك، حطيت زيتون اسود، ممكن تحطي زيتون اخضر ممكن ما تحطي، حطيت كوب من البقدونس، ممكن تحطوا شبت، ممكن تحطوا كزبره، كيف ما بتحبوا كيف ما بتفضلوا هاي النكهات انتوا بتحددوها. ممكن تحطوا قطع لانشون، قطع مرتديلا، تركي، اللي موجود عندك. ولكن الخضار اللي انا استخدمتها كتير خفيفة. عندي هون المقلة على الغاز، بحميه على الوسط، بدهن المقلة بالزيت كيف ما شفتوا، وبنزل بكمية العجين اللي حضرناها مع بعض. لازم تكون الحرارة عندي على الوسط، بغطيها لأتأكد انها استوت معاي. بعد شي دقيقة برجع بقلبها على الوش الثاني بهذا الشكل اللي واضح قدامكم. كتير مهم عنا انه نغطيها لحتى هيك تتجف معنا وتستوي معاكم، ما تكون معاكم كتير معجنة. شوفوا هيك صارت معي جاهزة حقيقي، ولا أطيب ولا أروع ولا أحلى من هيك، ولازم تجربوهم. رح أخدهم على الراك بفردهم كيف ما عم بتشوفوا، وشوفوا لي طراوتهم يا ويلي شو بشهوا القلب. شوفوا أنا عملت جنبهم صحن شوربة رز، وعملت جنبهم سلطة، وكانوا عن جد عن جد بشهوا. ألف صحة وعافية. مقدما كنت معكم أنا ملك عبد العال، دمتم بألف خير، بشوفكم على خير إن شاء الله بفيديو كتير كتير قريب، وباي باي.